الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. قال الله تعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. وقال تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. عباد الله، وقد وقت النبي صلى الله عليه وسلم مواقيت مكانية لمن أراد الحج أو العمرة، فوقت لأهل المدينة ذا الحليفة، ولأهل الشام الجحفة، ولأهل النجد قرن المنازل، ولأهل اليمن يلملم، وقال: هن لهن ولمن أتى عليهن من غيرهن ممن أراد الحج والعمرة. ومن كان طريقه يمينا أو شمالا من هذه المواقيت فإنه يحرم حين يحاذي أقرب المواقيت إليه، ومن كان في طائرة فإنه يحرم إذا حاذى الميقات من فوقه. أيها المسلمون، العمرة تشرع في جميع أيام السنة، أما الحج فلا يشرع إلا في أشهر الحج، وهي شوال وذو القعدة وعشر ذي الحجة. قال الله تعالى: الحج أشهر معلومات، فيجوز الإحرام بالحج مفردا ولو في شوال، ويبقى محرما إلى يوم العيد. والأيسر لمن أراد الحج أن يحرم في أشهر الحج بعمرة متمتعا بها إلى الحج، ثم يحرم بالحج في اليوم الثامن من ذي الحجة. عباد الله، أعمال العمرة 4: الإحرام من الميقات، والطواف، والسعي بين الصفا والمروة، والحلق أو التقصير. فمن أراد العمرة يستحب له أن يغتسل في الميقات، ثم يلبس ثياب الإحرام، وهما إزار ورداء للرجل، والأفضل أن يكون أبيضين. وتحرم المرأة فيما شاءت من الثياب الساترة لها من غير تبرج ولا إظهار زينة. ويستحب أن يحرم بعد صلاة فريضة أو نافلة، فإذا فرغ من الصلاة نوى العمرة وقال: اللهم إني أريد العمرة فيسرها لي وتقبلها مني، ثم يلبي: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. فإذا دخل المسجد الحرام طاف 7 أشواط على طهارته، يبدأ من الحجر الأسود ويقول: الله أكبر ولله الحمد، ويشير إليه ولا يزاحم، ويكثر من الذكر والدعاء. فإذا أتم الطواف صلى ركعتين خلف مقام إبراهيم إن تيسر. قال الله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى، وله أن يصلي ركعتين في أي مكان من المسجد. ثم يسعى بين الصفا والمروة 7 أشواط. قال الله تعالى: إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. يبدأ بالصفا ويختم بالمروة. ذهابه من الصفا إلى المروة شوط، ورجوعه من المروة إلى الصفا شوط آخر. ويقول في سعيه ما أحب من ذكر ودعاء وتلاوة. ويجوز أن يستريح أثناء السعي، ويجوز لمن يشق عليه المشي لكبر السن أو مرض أن يطوف ويسعى راكبا عربية ونحوها ولا حرج. فإذا أتم السعي حلق الرجل أو قصر، والحلق للرجال أفضل، لحديث: اللهم اغفر للمحلقين، قيل وللمقصرين يا رسول الله، فعادها 3، ثم قال: وللمقصرين. وتقصر المرأة قدر أنملة، وبذلك تنتهي العمرة. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم، وأن يوفقنا لحج بيته الحرام. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم فاتقوه. أيها المسلمون، إن الحج والعمرة عبادتان عظيمتان ينبغي فيهما الإخلاص لله تعالى ومتابعة سنة النبي صلى الله عليه وسلم والاجتناب عن المعاصي والمخالفات. واعلموا عباد الله أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه المطهرات أمهات المؤمنين وعلى أصحابه الغر الميامين، خصوصا على الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين، وعن الأئمة المهتدين أبي حنيفة ومالك وشافعي وأحمد، وعن الأولياء والصالحين، وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا من حجاج بيتك الحرام، اللهم ارزقنا حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أحوال المسلمين وارفع البلاء عنهم ووفقنا لما تحب وترضى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صلوا صفوفكم صفي سيدكم. Please take your صف. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.